علي. مشكلة انا لو بايع اللواعيب كلهم لو ترى هالقد يطون بك والله العظيم. ولا زبالة، هذا زبالة يلعب قلبي، شو اسوي بيك؟ طلعون ذولا يفيدون شي، هذا ما يفيد ما يفيد. قالوا ما صدقت من بعت اللواعيب مال نجوم الاسبوع، ما صدق بالعالم قد ما العالم كلها تكذب. انت هم لاعب مو شي حجي، بس ولي ولي دولي لا تليه دولي. عندي 6000 نسخة من عندك صار بالعرض اقرع وبالصدق عنده شعر. فضونا عاد واحد لا شي. يا رب الحظ طلعوا لي هذا كأنه فينيسيوس، هو فينيسيوس ما محبوب. هذا ايش تسوي هذا؟ خرب حظك.